متصدر الدوري الواصل الى نهائي الكونفدراليه وبيفوز عليه بثلاثيه نظيفه في اجواء حماسيه مختلفه تماما. انت شايف فيها لعيبه الاهلي بتعمل شغل فني ممتع. انت النهارده شايف بن شرقي بيرسم، النهارده بن شرقي صباح الخير يا جماعه اكتشف يسترب. النهارده ضحكت قوي في المؤتمر الصحفي وانا بتفرج عليه. فجاه اكتشف يسترب انه بن شرقي ينفع يلعب راس حربه. فجاه اكتشف انه عنده الامكانيات دي وقدم وفجاه اكتشف ان هو يقدر يعمل ده. وفجاه بن شرقي يخرج من حاله الجمود الكروي الى مرحله الابداع اللي الناس كانت عارفاها عنه. فالسهل الممتنع هو لعيب مفيش اختلاف انه عنده جوده عاليه، بس التوظيف دايما انا بتكلم على التوظيف. مين المدرب اللي يعرف يوظف؟ مدرب يا اخوانا. الكوره برضو مش كفته يعني. الكوره مش لازم يبقى فيه مدرب كويس، لازم. فالنهارده هي جت انه الظروف قال لك يا باشا انا هلاعب بن شرقي راس حربه. لعب بن شرقي راس حربه. اتفرج على جوده الانهاء بتاعت بن شرقي. انا هقف لك عند بن شرقي كتير لان انت اذا بصيت على الارقام بتاعته بالمناسبه هتلاقي ان الراجل مثلا عدد الاهداف المتوقعه بوينت مش عارف 74 72 مثلا. يعني اكتر واحد سدد على المرمى 3 منهم على المرمى، ماشي كده. سجل هدفين من اهداف متوقعه ما كملتش هدف. جوده صباح الخير. انا جوده، بس حط الجوده في القالب الكويس وسط مجموعه، وسط منظومه افضل. يعني صنع فرصتين محققه للتسجيل منهم اسيست للشحات. فالنهارده بن شرقي صباح الخير يا جماعه اهلا وسهلا. اسيست جول، اسيست بجول وجونين الاثنين احلى من بعض. ولو بصيت على الجون الثالث بتاع بن شرقي مرسوم يا جماعه. ده جون ما يعرفش يجيبه غير لعيب عنده القدره على فينش وانهاء مميز. شفت الكوره عملها ازاي؟ بس دي صعبه على فكره. الحاجات اللي بن شرقي احيانا بيقدمها في الكوره تبان سهله، هي صعبه. يعني مش اي لعيب هيقف على الكوره زي ما وقف وراح مطلع حسين الشحات بالاسيست. في واحد تاني رجليها تقعد تخبط يمين وشمال وبتاع والكره تطول يمين لا طق روح ادي جون. الجون الاولاني بالراس. انا عايزك تبقى تتفرج على الحركه بتاعت بن شرقي لحد ما وصل للكوره بتشريحه. طب الجون الثالث صعب قوي يا جماعه. دي زاويه ميته ما فيهاش، ما بتقولش اي حاجه خالص. اذا انت بتتكلم عن جوده ان ظهرت فرقت. اجمالا عشان اكون امين يعني في الطرح، هذا الفوز تشعر فيه انه السبب الرئيسي فيه كان جمهور النادي الاهلي حقيقي. يعني لانه في زحف كبير النهارده من جمهور النادي الاهلي بيقول انه مهما حصل انا على الحلوه والمره معاك، انا هزعل منك، انا هغضب منك، انا مش طايقك، انا زعلان، انا غضبان، انت بتخسرني هويتي، انت بتخسرني شخصيتي. بس دي الحاجه الوحيده اللي انا بعرف اعملها. هي دي اللي انتوا شايفينه ده الزحف ده. دي الحاجه الوحيده اللي انا بعرف اعملها، فانا هعملها عشان انا هعمل اللي عليا. ففي الاخر شايفين الشباب دول، شايفين الشباب اللي زي الورد دول، بس هم النهارده روحوا فرحانين بس وخلاص وانتهت القصه، مفيش حاجه تاني هقول لك. جمهور الكوره قلتها قبل كده مليون مره واقولها تاني. جمهور الكوره هو الوحيد اللي ما بياخدش اي حاجه في اي حاجه وكله متراضي. بص الجمال والحلاوه، واخد ابنه على كتافه وطالع بيه. فالمشهد بيقول لك ايه؟ المشهد بيقول ان هذا المكسب هو مكسب جماهيري بحت. وبرضه يدي لك انطباع انه حتى وان بعدت الامور، ماتش القمه غير، حساباته غير، تفاصيله غير. وتاني برضه هي علامه استفهام. انت تقعد تسال نفسك سؤال، هو ده النادي الاهلي اللي كان لسه من كام يوم بيلعب قدام بيراميدز واتغلب 3؟ هو ده؟ يعني هو ده؟ هو ده. الله. اللي بيكسب النهارده الزمالك 3 هو ده؟ هو ده. الله. ما حاجه برضو. يعني انا النهارده جمهور النادي الاهلي برضو لا حول ولا قوه الا بالله، اللي هو طب وانتم ما كنتوش قادرين تعملوا ده بدري؟ ماتش فات مثلا، ماتشين فاتوا مثلا، اللي هو لا ما انتوا اهو، ما في اهو، بخلانين ليه قبل كده؟ طيب مباراه النهارده فيها حاجات تقف عندها. النهارده مصطفى شوبير بيتالق، بيشيل ضربه جزاء، واحده من الكرات الصعبه جدا جدا في المباراه من الرأسيه بيشيلها. فالراجل بيجيد رغم انه
مصطفى ما كانش افضل حاجه خلال الفتره اللي فاتت، وهناك البعض توقع انه الشناوي يكون موجود. تحسب هنا لمين؟ هتحسب لترب انه عنده فكره انه لا انا هدي لمصطفى تاني، ومصطفى انه عرف يرجع ويأكد على ضروره انه يحافظ على مكانه في وسط منافسه شرسه، لانه معاه حارس مرمى منتخب مصر الاول محمد الشناوي.